مرونا كي هايزنبرغ عمري ما تشديت فارقت انا والابتسام شحال من اللي ما تجدي بيدرو كابر اوطونوم غنموت غا وحدي وفاش كتكون العصيده سخونه عاد كنبغي نخشي يدي عايش ليبر ليسونسي فعولهم تيب خديك اللغه باش كترابي كتجيني فرونسي الليفر ما صدقتيش كي بلاناتو كي ستيفن باقي ما تقتيش غنصدمو كي تير شتيكن عام ديال الحفار وباقي نفطا باقي السوفله ما زدنا الغربه والو زدنا غير في الكوت انت باقي ما صدقتيش ما باغيش تفوتنا غنقص امك الشمال وغنقصيو ليك الجوبنا بيت وباقي كنسجل غا بكوليديش كل تراك عندي بالناموره غتاكل يديك اوما اسمح لي ساعه القاضي جيت نحيد ليه الكاكور وطلع لي فؤاد الزبادي ورقة هاد اللوطة في وسط الجين بغيت الربحة ما بغاتش تجيك العادة أقوى 16 كنشوفكم من الفوق سايك تجيب دخلتي لداري حضر العيلة شوف صاحبتك لابسة سليب عرفت البارول ولا خاسر داكشي علاش ما درتش كليب عرفت ما بغيت نبرا بغيت الدار ما بغيتش مرا وقتي عامر كنبات خدام كنفك الدماغ ماشي في البرا فاكي طرا اللي بغا يطرا زاري مخبي ما بغاش يبان مازال ما شفتو حتى خطرة عيط له نقولو نديرو ما كنلمش نهار العيد ما تكلمنيش كي توحل اوطو برودا راه غير تسير وتشوف لي فان بزوحل بدات كطيح صاحبي زيد شي صومني فيه كنت الصودا نديرو الفوضى نتلاقاو مسيو الكوميسير كنتي صافي سير ديما مع صحابي سوليتير صحابي معايا صحابك خلاوك بقيتي بوحدك سوليتير قد نبي فيك انت وباك هبط عليك بحال الباك وخطراو كاع ما خداوش الباك ما لقاو ما يقولوا نهار الباب صعيب انت كتبان لي سال طايح النيفو تبيت سال عارفك حاقد كاع ما حاملك الريب وعندك الداف باقي كاع ما بديت الراب مازال كاع الشنكار 30 دورة او ار اجي تشوف لي طراس الكار انا كاع الشافير كيكمي باش نسافر انا غير شويه تسخون ما عندي حكايه صديق لساني قاصح صريح كنصبر باطو الضارح السكله شفتك غارق فاطمه النيجا Let's get it. Yeah, اسمعوا check it صارو كي فاي سيري بقى سكيلز في قاع سيلي زي داملي مروكن راب جيم دير قاع في دي واخا عايش واحد فاكين كراب سيري نيجا فوتني ناشي سيمبو جمع من فول ستيبس غير فينكس لويد لكوب لي روح بن سو مود فاكر ام فاكين سايكو حماقي سايكو فاس نيغاتو زي في جامايكا اف يو جالس من يور جيرفريند قلبت انت تلقى راسك دايره ام جست سبيكين مود فاكر طاحوا في طريقي داروا راب اوف ديش سوايب ابغي ديزلايكي فاك طون افي البيبان سد بشحال من بوم حتى في بيتشي واجده دايره تما باك اب مود فاكر كلهم في بانيك وكاع ما قايصهم ذات سو تخلوا عطوا كاع في بلايصهم لايصو بالحيتك ماشي دراب بيصير بيع سايكو ستي كام صعيب تبان زوين حدايا واخا بميك اب شري زوين المود ديال دابا سافيج ماشي تساد سون سو هاف يا ما بوي حيت نتايا ماد سوفت نيجا يا ونقدر شيت داون كي ما يدار بي بوم باب رجول لي باب دفع دريب كون ريل فك ريسك عيش تيس كدو ماشي غي ستارت وانا بيني هوز داي وانا ويل بيف نا يو كان جيف مي ويل دي لا بي دان نيجا فيك فات موت في ديس تراك اتموت في ديس تراك مادافاكر اتموت في ديس تراك مادافاكر اتموت في ديس تراك مادافاكر اوكي والضربات وعشرة اوكي والضربات وكاع عشراني كيلي ميني خلاها مو بيديك ومازال طعمها غير في الميلي كنراب حيت باغي ودابا راه حالف كاع ما نسيني بيتش ديال الجروبي ديالي من ديما شي وانا سيمي فاش ما جيتي اولد سكول كيف التراب فرمدان الديسك ديالي مطلوق راه كيف التراك جينيراسيون دابا جينا وانتوما غديو الدراما فاك لا بنتي هبيل عرف مزيك شي لي 16 كيجيني الراب مغربي كله نفس التراك غادي جوالو فوق كتافي هازي ايست باك بري كنبان قبيح بلا حديد بلا سيكس باك في صغري الوالد رباني على عمرني نسب ليك باك كنرابي كنجري باش نحرق لي كالوري في امتحان المرقه ساقطو في الكتابه ما زوريش قول لي كي غندير نكلاسي واحد عمرو سمع بالراب وقول لي كي غندير نبي في ديسكي مطلوق في دارو نيش زعما نجلس في البون توش طيح شي كومبا سمطاير ماس في الكونغ فو ربي عاود لينا خاص بلان يكون ترو انت والفاك ديالك دابا فاق ليكم بجوج في اي جلسه كاين الضحك راه صحابي قاعد النازا لا خصك شي لعبه في سبيس نفيدك فايت النازا بعين بنادم كيشيف فيد اللازير كل جلسه بالجبات الدراري هنايا في اللاقه عندي فلوات بالكيلو في بلاد باك صاحبي ان شاء الله نجيبها بالسيلو بلا ما تصدع راسك كل واحد وستيلو وكحاس لاز بعيد هذا الشيء اللي كنديرو It's the DC Okay motherfucker listen
ها كضربني النفس على المدينة كيف الراب كالميطال تق بيا الراب ماشي الراب هو الكابيتال فران في الراب كاع ريماتي مراد فلو اوبيطال عشبة في الراس زاهر راسي بلا محتاج موبيقات زنقة قدافي درابو دراب فوق كتافي 36 لا سبيطار راسي قلبي رباطي وعقلي فاس شمارة دائر اف ماشي غير راب واجي فاصيل كبعاد على المزيكا وغنيو ليا فواناسي اوكي برو ما درتش الاوكي وي تشالنج تجمعوا فيه قلبو عارض شامل بيبليك ما محترمش روبا كيترمو بساطم قطع الفران غادي زاطم فوق من بيت سبعي باسم صاحبي وختك ما تتصلش على ايتي طبطابه ضحكيتك فيها كهربا شيطان وفسي سرتها من راسي خويتو عامر عطابه سير جوج غير العصابه با كانوا طلابه كل نهار البلاكات دماغي قال لي بركه ها اللي كتسناو السويتش خرجوا ام ذا بيست اللي باغي يدق عليا انا موجود حل الباب خليني من بيح في ستوريات في حل الكلاب وسط رجال وراجل وسط حبيب حيد ايش كبيلي ماما اوسي باللي في المنام ماشي غطيني فاك لا كنتي عنصري اوسي ماتلي ضميري في الجوم الليل كيتفوتني ليلي يا ليلي كاملين كيبانوا لي كيتعاودوا في حال السيمانه حاقدين كيقولوا اوزي عفاك فين انا غنوضر كامل اللي هذا ما عنديش الاعاده ما غنبانش في الاذاعه هادو كيدويو كيلو عبد الريكو لاباس غادي ربيكم فاضل الراب بين جاي غبريكو لا تعرف غير مره وحده هانيه غيكو لطال دارك فاضل الراب بنين جا غيكول ديجا قلتلك صيفن انا هذا ماشي جيكول ديك صوخا تكون جي بوسي خاصك غير بوس بيش كاع راب ديالكم كنعيف في منيتكم باغي طيح معايا في بيف بيف كنت عاد بياني راه كيف كنتيري فيهم بالفردي تشيف كيف صيفن انا خويا سميه اللي فراسي كعجبني نتبيفا مع بنادم اللي عاصي زود الباسي غنخليك كتقاسي غتقيد الدم فاش غادي طاسي سويش دبيت سموك الويد كريش دكيت ايام دكيت روابع بيت كي جاسم بيب راسو فيت غادي فروم بلا تبيب نجي غنقيد ديما غنسيب في علم كيضحكوني كثر من بيب هاو جالس كيصيح كيدير فيها قبيح نكلاشي غيقيح جاب روحنا عارفينو غطريف كي كلاشي فيا باغي يجمع الصريف ربو كيعيف باغي يبان صحيح كوريح بلا موسكا كتصيح اي فارغاس من كوغا بوحد اخر احنا جينا ليك في بيتي عايش كيشي مالك الباسي فارغاس وفايلي الجلالي كاع ما شريني غالي تماني كيشي استاذ انا جيت شوف هاد روابا واش داروا تمارين نحطوا العاصمه في الخريطه روابا سبين فاير كيشي تنانين ما كبرناش كدابه الفليكسيب ديالي وباغي كاع اللي ما عنديش 20 عام في حياتي داكشي اللي عشت فيها تربع فيها ما شفتيش من صغرنا جدابين بقى انت كتغني غير على الويد والكنابيس مزيكا ستيتس في بلاش تابع على دمي راه عربي Yeah, my life raised me to be the best. She told me to work hard to enjoy next. Not a waiting to shit, no time to rest. God bless everybody who made his own base. Everybody who did it figured his old days. Blaze it for who make rap look amazing. Niggas waiting for me to blaze it. Yeah, I'm gonna make rap going crazy, nigga. I'm pushing the game up, I wait too long. Nigga just came up and he's too strong. Yeah, he came alone, they was near the whole squad, no crew, just to be known, nigga. First, they try not to be the worst. These motherfuckers are the baddest on the earth. I don't wanna buzz, I just wanna make a word, nigga. I don't wanna buzz, I just wanna make a word. I'm so tired of staying quiet. These motherfuckers ain't shit, but the game fighting. Every time try to fix it, they fucking nigga. Yeah, they fuck it. I'm the one, I'm the best. You can guess who's the best in the game. Repeating bullshit after bullshit, bitch. Fuck you in it and explain. AZ, FBS. I'll fuck yo, who is next? AZ, NDC. I'll fuck yo, who's next? Who's next? Who's next? Fuck ton maquillage de merde. Si ta biatch est mouillée comme l'océan, je suis toujours dans le niquage de merde. On est là pour le pillage des sarcophages, parle des bitages et qui cache 16. Cherche pas la vie des riches, y'a pas d'habillage de luxe, ni de gaspillage de merde. C'est une punchline très noire comme un village de nègres. T'as pas pu la prévoir comme un virage à 2 mètres. Mérite bien le virage du maire. On rôde dans la route de la trappe, j'ai attrapé la tourista. Que justice pourri crame, oui justice pourri crame. Geste de hache pour un pliage trop sec. L'arbitre a sifflé la pause. Dommage qu'à j'allais salement buffler ta pote. Qu'on les cyphers se transforment en bâtonnasse. Lucifer a signé la corde. J'allais tirer la corde, toujours moi qui fais la prod, hein. Les shitty peuvent me titiller comme des victimes. Mais c'est critique, mais critique à la prod. J'ai même pas commencé, j'ai fait que tartiner la coffre. Ma vie qu'est-ce que t'en sais, la médiocrité c'est ce que t'en sais, mon micro-pénis. Et ta pile et ta chaude, j'en ai rien à foutre, tirer même à contaminer ta chauffe. Agile comme Achille, un tigre, dans la course facile, j'arrive pour fatiguer ta fauve. Oui, élégant comme un pomme. Si ta meuf est vieille, je l'ai enculé tellement j'ai trouvé des faux. Si, we cooking this up with dough. Mais y'a pas de DJ ni de victuailles. Je vis la vie que j'ai vu, la vie que tu as.
عزمي الله قبل ما نتقرع اللي في خاطر خوتي الاخرين ما بقينا حاصلين هنا مرارة سيري البراج عندنا خاجرين ما كان التاكسي شال مبوق شنشرحاش كاين اودي كاين ما يتقال وكلشي كايسين شميت فكري عجبنا طلق نجيب بوتان في عيلك صاري مال كيما هكا داير ترجل انك بغيت اللاقه فاك لي في عميزي فكرك ملاينك يا بيش فاينك سيتي بيا خطير وضل يطير باطي مازال فات لا اوكي طاير بوعد انا وجواني في المراره غير كنتسارى راه معروفه ما تقراش حيت غيوصلوا غير الكساله شاد السيلو في يدي وراسي عامر بشله مشاكل دوزتهم الدنيا كتبان لي فله المله الحاجه الوحيده اللي في الملقى بوله الوالده حتى هي ديما راه بلاصه تما ما غتحيد تشابت المرا واخا دير لي سما وعلى قبلها هي بوحده راني نقت الامه بنادم كله تمسويس فايل ديال الحبيب بيس نتوما كريم عايشين بقرايه العرجات انا وبيس كلشي سادس لي كاموني بحال راه كنشدو كنحكو كترا فوق السكه اللي لقيتو في طريقي كندقوش الراب في مدينتي على القصيراش راه مازال كينقود عليكم كيما تا المغربي اللي كل هيف ديالي لا علق بلا ما تسناه يتشد كوما ربيت كورا شحال هادي بروسكي بقيت تشم جيت نقود من قدامي غنسب مو كاع غندي يتشم حاقد عليا بحال كموك وسط من الكيتشن نعطيك البيف نقسمو باي باي سير قول ماماك باي باي واجي باي نايت بغينا الراب سعر وبا بغاو لايك الراب عندكم فيك بحال شي نايك ميدن كازا فهمتي كازن بينك وبين الراب قصه كدرة مع البيطاس نعطيك مساسه كاع ما كتسالي بحال جون سينا كاع ما كنبالي كاع ما كتسالي القبده كتسيل من فمك اكثر من تفالي نحطي القويطه فوق المايك العافيه بحال كتكسر وطايب كنجيك ديما طايب فوق وي فاك ذا شيت راس مشقوق ديما تابع الباندا وباقي باغي شي بلان فور كاف وكان دازيد البلايستر داتهم غير بلا طان جيت لقيت الميوسكل معنقو كلاكاج جيم وفوجع التراب وقت في الماستر كاع ما داير فتراكي بورنو لي في اسرا غالون تايزن حاف عندك داك الكلاك شحال فايت في البلان ديك الفلي فلا برو نجيبها ما حد كاع ما سيفلات شخون تعرف عيلك خايبه كاع ما نسيناك خو سيمبل سيمشي كاع ما كيتعلمو شحال كيدار دار وسحب I do for the game, for the back, never go back, we hop on this. Couldn't resist, now I'm so mad, you can never get the vibe when you fucking throw back shit. How the fuck you got to sound like a robot? You say got skills, say hold on. I've been making this in the old time, long time, never seen joke box. Now get it, woo, saying that shit, got hypes, got moves. دماغي كيسور على waves ديال الجوس ما كنشاخش واحد داو يجي كام سو كول كوش ياك مابقاش كتشوف جا قصاب في كورة كي بيكاتشو شوف عمرها طرا عمرها تا الفوق فالين عليك لايدي ما تقبلي كاتشو يا تكنيك ديال جونور فوز ديال طوري باش شبعك دوري اللي دار الغلط سمع شي صوري سميني عنصري كنبان كيليميني مي فرابي راه داصر كبرت في حومه فيها جنود تخاسر جنوني كيبداو يهيجوا مورا العصر بغيتي شي قاك كبرنا ما كنعرفو لا خلع على خوف بيبليك عسكري غنقول لي خروف عطا وسط الهوف حيت مخبله كيشي كومه الصوف بلا كرمي في اللوغو خليك بعيد انت غابوكوس طريق طويل احنا اللي غادي نسوقو صغير في حومتي راه كيفاك السوقو خبرنا بزاف بيزورونا داخل في قلبكم كي فيروس كورونا كاين القاصح فاك المورونا خشيك باتش معايا جريشه من الكولونا فاحدو جالس كنسب فاض لا فيدا ديال شوفهم جالس نحسب غاش نوصل بلا ما تحسد معاهم غير مشاكل ما قد ثانيه دابا سميني قاتل عطاو بينا قدام الوكيل خرجنا درنا عليهم بيبي مشينا صاحب حلايا خاطينا مازال لي غير في الرب وفي الزنقه غنكوك بين لينا شنو عندك يلا اجينا باخي معاهم فاض الارض جبناها بالطول وبالعرض من الاولين في وقت الفرد كيشوفونا كرك فيهم المرض مرفاك عايشين حيت كنبغي حنايا ماشي كيما بغاو هما مرفاك عارفين كل واحد فيهم الزوال بخير فيهم غد مدومه Push your hands up, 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 push your hands up. Yeah, check it. Yeah, okay, yeah, check it. Yeah, let's get it.
اي عربز في الجيم عايش الفيك فيم نحطوكم بفري فاير باللسان ونشوفوا شكون اللي هيت ودايم غتشوفني عايم فوق بيت مخيخ كبر منك فليج فوق ستيج بقى ريج الفانز وكلشي في الضوء فليمز دايم حلم بملاين حلمت بلين ضرب شو الي نو بريك في بلاي تقداو البلايص فودر ويز وبديتي تسين ما تحيدش البليم حيت فرع البرينز بتكني كريزي حفر الجريفز روبا في كاع الجوا يو جست سوي نيجا I'm gonna knock the place call me AZ the great شاكر سيف سوي in the morning وكل البيت بحال كي مي البلاير وهاد الفليفر ديال الهيب هوب السكس تيب والميكس تيب اي تحت فاشي خرجوا روابا العيب يا لونسي سبيب في الماء غيطلعوا روابا كيطرطاو بقاو الصداع اللي في التراك غيتسطاو شنو اللي طراش ميتو طراب 90s فهمت حماق حشم الطراب هادشي ماشي دلبراش نقلبو الطراب شلا ما بقاش الراب كيبان لي شي جارشي في الراب نخشي وامشي لكن شي حاس براسك سمع يجيك صعيب هادشي ما عرفتش فين غاديين I think they can't see لا بغيتي الراب بصح خلص داكشي VIP ما نيجا موسيقتنا VIP ما نيجا وتزيسي VIP ما نيجا وكلشي VIP ما نيجا الدراري ماتو غير بلام انمي قاتلو غير السم دار في يدي طاطو كاع ما ضارب تريكو تشلكن دابل طرا وفايت 16 لواحد الباقي واحد الفيلم اللي كنتي في التحضيري شحال تمزكنا الموت وعاود لي كلامي مشوكي بحال البرق وخالع كاع اللي كيتعنا وكاع ما جايبينها بكجام ولاكي باسا غير جن باروي راه هيتي من الهود 20 عام وباقي العطي الله في هاد الموف كز I got a sauce and I got a drip like a waterproof. Let's get it. This is bullshit. In the court I be ballin' like D-Rose راب كيموت وانا زي لوكي هيرو عندي فلو شحال بغيتي من كيلو دراري كاع ما مريضه وكتخلط في السيرو 5 سنين هادي بدينا باللي كانوا اللي سمعنا قال اوفني جاو من ميريكان لا خصك شي فلو نعطيك بيليك احنا بغينا استوديو ما بغيناش البيرو وصل قيس كتبنا تراكاج قول لي علاش كلشي كيغني على البراكاج في الليل كندورو بين الساكات نو سموك نسيرو سولو ادم راهي نوز ميبي راه خدمنا بالنار وبالليل وحالفين تا غنديروها بيك ولا بي ميبي راه لعبنا بالنار وبالليل وباقيين تا غنجيبوها بيك ولا بيل هاكا شي ستورا بلا ميلودي فهاد الراب غنديرو كي شي فيلوني in the hood and people call me phenomenon my niggas be playing I just wanna settle man العاقة والفايم خلات بنادم نيجا ولا بيتش ain't got a love for the bitch كلشي ورايا حيت انا اللي ما بيش I put a bitch in a friend zone خدام وبالي مع البنزو قاص حماضي كي تشنسو دي ساكن موراها راه كينساو قلبي راه ايس كي دايمن فوكي احنا راه اللي كبرنا بلا ايرو شي تيرن اوت بيز ا باد بيش بيبي حياتنا صعيبه كي شي هاي نو يو بي انفيزيبل صور معنا وكاع ما بنتي في السيلفي قدام الشبكه ابي كلينيكو بينجو فيه هداف وماشي سيلفيش السواقه دي كاش دي فاست بدي من Amine Belad, Dirka faut que t'arrêtes les stupéfiants. T'inquiète Youbi ça me fait plus d'effet. Non sérieusement faut que tu fasses des efforts pour augmenter tes fonds. La collaboration dans le sud est faite. T'as le flow oui mais t'as pas les rimes. Une chatte clean mais tu pues des fesses. T'as pas de logique non t'es juste Eiffel. T'as pas de logique non t'as juste Eiffel. Oups si je dis que ta sœur est serrée. Et là une que de cheval et je la tire pas sereine. Bouteille de pastis rouge comme un taxi. Me rappelle quand je la baisse quand elle a Sérec. Pute se prend pour modèle la sérette. Qui porte du L à sérène. Je sais qu'elle a ses rêves. Elle est petite et vierge ma petite verge. Car elle est dure à serrer. Cherche un mec, pas un mec qui me succède. Après feu, mon appart a pris feu, j'ai tout de suite succès le rap. J'parlerai pas de pute qui me sucerait sale, ceci m'amuserait pas. Les graillis tous, une bouchée double, jusqu'à ce que mon succès hale. Ego trip se contester, mais non déjà je vois de loin des gens se contester. I got a drip, sip, où il faut rester sur ton avis si tu veux qu'on t'estime. L'argent ne fait pas le bonheur, non non. Où faut pas baby quand des cibles. Non mais t'as tort, il est dans la mort, ouais. On ne faut plus qu'on décide, bitch. Tu fais le bonhomme car tu fais du old school kid. Tout tes rimes comme on s'en bat les couilles vite. Et si t'es en or mais pourquoi tu rouilles bitch. Et si t'es un homme mais pourquoi tu mouilles. AZ, yeah, check it, DC my nigga, fuck Chawador. Yeah, DC my nigga, fuck Chawador, ouchen. Fuck Chawador. Yeah, when I was a kid, I used to listen. I was lazy, never had any visions. I thought I'm ambitious, it's never enough to complete the mission and killing these victims. So I don't know why, for the passion that I have for the shit, the game must be mine. Stay outside, I'm after you, I mean you after me. You're gonna see me even if you're blind, bitch. Fuck your life, give me the logic, prove me I'm wrong. Give me rappers can rap shit, doing some damage. I see this traffic, I blame the flavor to come need some magic. Rappers are plastic, wanna be savage, talking about bitches and money and exes and they have no package. This is so funny cause I'm being savage. Never mind, I'm out of my mind and I'm out of my league and I'm in this shit. If you want me to beef, I don't want you to please me. The time for the feet, and I'm Mike and my aim, someone's going to bleed. Motherfuckers won't be able to hear no more. Kill them all, slow mo, at night, so wrong. Yeah, take a look around, tell me what this shit about. We do hard things that you never
never gonna found. You'll see me in the future what I wanna be. Way up a level in the game with the undefeat. Damn, please save the shit, I just wanna feel high beat. Reps begging mercy in front of me. Be like me, nigga, that's how to make. You keep doing shit even when you know it's fake. I'm always awake with no mistakes. I'm getting the gold, yeah, nigga, that's what I'm gonna take. I wish I could make it easy for these rappers who stay please me. Believe me, the shit is freezing. I just don't know the really reason, but it felt good and felt amazing. The many rappers were quite a season. Click clack, I don't know why I spit that. Motherfuckers stupid like them, he killed that. Everybody else can hear me and feel me. We'll be able to see the best in the real me. Cause I'm the badass nigga you can deal with. Nigga, I'm the badass nigga you can deal with. I'm the badass nigga you can deal with. Nigga, I'm the badass nigga you can deal with.